وصفة طبيعية فعالة لعلاج السعال الحاد باستخدام مكونات منزلية بسيطة. السعال الحاد هو رد فعل طبيعي لطرد البلغم أو المهيجات من الجهاز التنفسي. العسل يحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا تساعد في تهدئة الحلق وتخفيف السعال. الزنجبيل يعمل كمضاد للالتهابات ويساعد في تقليل التهيج في الجهاز التنفسي. الليمون غني بفيتامين سي الذي يعزز مناعة الجسم ويساعد في مكافحة العدوى. اخلط العسل والزنجبيل والليمون لتحضير شراب فعال يهدئ السعال. اشترك في قناتنا لمزيد من الوصفات الطبيعية الفعالة.